السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم المهندس محمد اسماعيل. النهاردة أول حلقة، أنا بعتبر دي سلسلة. اللي فات كله كان موضوع بتكلم عن اللحام بأشكال مختلفة ومن وجهات نظر ومن جوانب مختلفة ومتعددة، إلى إن احنا وصلنا النهاردة اللي هنبدأه النهاردة ده سلسلة جديدة تعتبر هو نتاج اللي فات ده كله. اللي جاي ده هو ده الأهم، لأن هو ده التطبيقات العملية اللي موجودة في الصناعة. وأتمنى أن كل واحد في المجال بتاعه يستفيد من خلال متابعته لينا وإحنا بنتكلم، لأن إحنا زي ما إحنا اتكلمنا قبل كده إن إحنا هنتكلم إن اللحام ده طريقة من الطرق اللي بتستخدم في الصيانة في جميع المجالات الصناعية. لو في مجال زي ما قبل كده قلنا صناعة الحديد والصلب، لو في الهيدروليك والهيدروليك اكويبمنت، لو في الهيفي اكويبمنت اللي هي بتتعامل مع التربة زي البلدوزر واللودر والحاجات دي، الباكيتس والتيس او الفينجرز اللي بتقطع في الارض، او في موضوع دريلينج اللي هو الحفر بتاع الارض. لو مثلا احنا بنتكلم في الصناعات الغذائيه برضه انا بقى لازم اللحام داخل في الموضوع. لو انا بتكلم مثلا في الكيميكالز او البتروكيميكالز، صناعه البتروكيماويات والكيماويات برضه ليها الكترودز وليها ويلدنج معين. لو انا بتكلم في موضوع تصنيع قطع الغيار وصيانة قطع الغيار واكسابها خواص جديدة غير الخواص الخاصة بيها، برضو دي ليها حاجات. لو أنا بتكلم في مجال تشكيل المعادن والرولينج وما شابه ذلك، تزويد النكس أو الرقب الضرافيل أو الضرافيل نفسها بأسلاك لحام معينة، برضو ده موجود. لو أنت شغال في أي صناعة أيا كان، في صناعة السيارات، ودي مهمة جدا جدا هنبدأ بيها، لأن أنا شخصيا كنت بعمل فترة معينة في المملكة العربية السعودية وكنت شغال في المجال ده، والحمد لله كنا لينا الشرف والريادة في إن إحنا بدأنا نعالج المحركات الديزل تحديدا الكبيرة، مرسيدس، كاتربيلر، هينو، كل المحركات الكبيرة. في العمارات لما بنعمل عمارات كان بيبقى السلندر هيدز فيه مشاكل، اللي هو وش السلندر في كراكس ما بين اماكن البلوف وبعضيها، او ان مثلا السلندر بلوك ضخم، يعني لو عندي سلندر بلوك 12 سلندر او اكبر او اصغر، وفي جزء اتكسر من الجسم من بره، فده ثمنه قد ايه لما ارميه عشان ادفع الاف الريالات او الاف الجنيهات عشان اجيب واحد تاني كاتربيلر او غيره. فكنا احنا بنعمل الاجزاء المكسوره بنعالجها باللحام، وكان لنا الرياده في هذا الامر. ايضا الكرانك شافت، وده كان برضه فيها جرأه مننا، ولكن الحمد لله هي جرأه مبنيه على توفيق الله اولا واخيرا، ثم العلم والخبره اللي احنا اكتسبناها من خلال شغلنا في الصناعات الثقيله وخلال تعاملنا بشركات اللحام اللي هي المشهورة في العالم عموما يعني. فالحمد لله كنا لنا جرأة في الكرنكات وعلاج الكرنكات والحام الكرنكات وتزويد 1 جورنال أو 2 جورنالز، ركبة أو ركبتين، وإعادة تشغيلهم من جديد، واستفاد بالكرنك بدل ما ارميه، لأن خلاص أوت اوف ستاندر. لما بيحصل تآكل والسبيكة تقفش على الركبة فبيحصل تآكل كبير جدا، فبيكون الركبة الوحيدة دي أو الركبتين اللي باظوا دول عدوا خلاص أوت اوف ستاندر، خلاص مش هيتخرطوا تاني، مش هينفعوا، لكن بقية الركب بتاعت الكرنك سليمة. احنا بنبدأ نعمل ريبير للركبة أو الركبتين دول، ونرجع نعمل ريجرايندنج ونعمل خرطة جديدة لكل الكرنك، بحيث ان انا بعيد تشغيل الكرنك من جديد. فاذا اللحام له تطبيقات في جميع مجالات الصناعة بلا استثناء، في البترول، في كل حاجة. ونبدأ نقول بسم الله الرحمن الرحيم. انا في الاكشوال ابليكيشن او في الويلدنج ابليكيشن، تطبيقات اللحام في الاندستري عموما، اول حاجة انا بتكلم على الاوتوموبيل اوفرول، اللي هي عمارات السيارات، بقصد الانجن، الموتور عموما. انا بالنسبه لي اما بتكلم التطبيق بتاعي في موتور السياره او موتور المعده اللي هو الديزل، موتور الديزل.
فأول حاجة بادئ ذي بدء لازم نبقى عارفين كل الديزل أو معظم الديزل المعدات التقيلة والسيارات الديزل الكبيرة والكلام ده كله بيبقى الإنجن أو المحرك من الحديد الزهر، الجراي كاست ايرن، جراي كاست ايرن، حديد الزهر الرمادي. ومعروف ان الزهر من الحاجات الصعبة في لحامها، وبالتالي الشركات البحثية بدأت تعرف، لأن الزهر معروف نسبة الكربون فيه عالية تتعدى 4% كربون، وهو أخطر عنصر كما سبق أن تحدثنا. أخطر عنصر في الصلب أو في الحديد أو في سبائك الحديد هو عنصر الكربون. وإحنا كنا بنقول 25% ده منخفض الكربون، 5/10 ده متوسط. فبدأنا نقول إن من المتوسط في خطورة، فما بالك بقى وقلنا العالي اللي هو بيوصل لحد 1.6%. أما الحديد الزهر بيتخطى الكلام ده، لأن الفرق بين الحديد الزهر والحديد الصلب هو نسبة الكربون. فلو قلنا 1.6 أو 1.7 أكتر من 1.7 وأنت طالع، ده حديد زهر كاست ايرن. أقل من 1.6 أو أقل من 1.7 وأنت نازل، ده حديد صلب. فبالتالي خطورة الزهر ان في نسبة كربون عالية، اللي هو بتصل زي ما قلت لك 4% او اكتر او اقل حسب نوع الحديد الزهر، لان احنا عارفين. وبرضه هنبقى نحاول ندي تفسير في فيديو تاني عن الزهر وتركيبه، لان الزهر وجود الكربون فيه بنسبة عالية بيترسب على شكل جرافايت. الجرافايت دي ممكن يبقى على شكل فليكس رقائق، او يبقى شكل نوديولار، او يعني حسب نوع الزهر ده. فلما بتيجي تلحم اللي بيحصل ان الجرافيت اللي هو المترسب حر في الزهر بيبدا ان هو عند التبريد، بعد التسخين عند التبريد يتحد مع الحديد ويعمل كربيد حديد، ايرن كاربايد اللي هو ايرن كاربايد اللي هو السيمنتايد. الكربيد ده بيترسب على الجرين باوندرز، بيعمل كراكنج لوصل اللحام. يعني مجرد ما بتلحم حديد الزهر في الجو كده بسلك الحام، اللي بيحصل مجرد ما بيتعرض للجو واللحام تم، يشرخ قدامك، ياخد جزء من الجسم الزهر اللي جنبك وينكسر ويفصل اللحام عن الحديد الزهر. ليه؟ لان الكربون اللي كان حر لما سخن نتيجة اللحام وتعرض للهواء، حصل له طش في الهواء او تبريد سريع في الهواء، تحول من فيز لفيز، الكلام اللي قلناه قبل كده، ويديني كربيد حديد. الكربون يتحد مع الحديد يديني كربيد حديد، والكربيد الحديد ده يترسب على الجرين باوندريز، الجرين باوندريز اللي هي حدود الحبيبات، ويفصل اللحام عن الجسم اللي احنا لحمناه. فبالتالي الكلام ده كان غلط، ولاني قلت لكم عدم المعرفه بالمعدن او البيز ميتال اللي انا بلحمه يؤدي الى مشاكل كبيره جدا. بدات شركات اللحام تعمل حاجه اسمها لحام على البارد، لان اللحام بتاعنا هو تسخين والحام، فده اسمه الساخن. لو انا عايز اهرب من اللحام على الساخن بخش في اللحام على البارد. اللحام على البارد يعني بلحم بتكنيك معين، ان انا اشتغل نظام بونط لحام، والبونطه بعد ما الحمها ادق عليها، دي حاجه اسمها بينينج، برضو نتكلم عليها بعد كده. دي برضو حاجه علميه، بينينج، بي تقيله EENING. بينينج يعني بونطه اللحام او درزه اللحام اللي انا بعملها ادق عليها بظهر الشاكوش طرقات خفيفه وسريعه. تعمل ايه؟ تعمل تمدد لبونطه اللحام، عشان بعد التبريد لما يجي يحصل شرينكج او كشيه بتكش في حدود الجزء اللي انا عملته التمدد. ده سبب للطرق، اللي هو زائد ان السبب الثاني او الفايده الثانيه ان الطرق على وسط اللحام وهي سخنه بتعمل لي اوبزيت ستريسز، لان انا لما لحمت عملت ستريسز نتيجه الحراره، سيرمال ستريسز. فلما بطرق عليها بظهر الشاكوش طرقات خفيفه متوسطه وسريعه بتعمل لي اوبزيت ستريسز، اي تعادل الاجهادات. يبقى انا عملت تمدد لوصله لبونطه اللحام، ثم عملت معادله للاجهادات، فبالتالي المعدن ما يشرخش مني. عموما انا بس عشان ما اخشش في الهيصه هخش في التطبيق بشكل مباشر. اول حاجه في الموتور الديزل باخد السلندر هيد، ريبير اوف سلندر هيد. وش السلندر هو يا جماعه قدامكم، طبعا انا رسم كروكي بس اقربه لمفاهيم الناس. لو انا عندي ده مكان بلف وده مكان بلف وفي بينهم كراك شرخ، اعمل فيه ايه؟ على طول انا بقول لكم تطبيق انا كنت بعمله شخصيا وعملته كتير قوي في السعوديه وفي مصر.
التطبيق ده ان انا بعمل ايه؟ اول حاجه بفتح الشرخ ده بصاروخ لحد ما اجيب اخر الشرخ. بفتح الشرخ ده بصاروخ لحد ما اجيب اخر الشرخ. الحاجه الثانيه عندي فرن، بحطه في فرن وبظبط حرارتي على اب تو 800 درجه مئويه، واسيبه لحد ما يسخن ولونه يبدا يتغير. وبعدين اكون حاطط قدام باب الفرن ترابيزه معدنيه، وبطريقه معينه اسحب وش السلندر لما يسخن واروح حاطه على الترابيزه قدامي، واغطي وش السلندر باميانت او اي حاجه عازله، واسيب المنطقه اللي هلحم فيها هي اللي عريانه، وابدا اجيب الكترود نيكل حديد او نيكل بيز ايرن. ده الكترود خاص بلحام الحديد الزهر، وهو اساسه عنصر النيكل، نيكل بيز الوي. وابدا الحم الشرخ لحد ما يتملي كله، وابدا خلصت الشرخ اروح واخد الشغله تاني واروح مرجعها جوه الفرن، واقفل الفرن عليها وافصل الفرن واعتمد على الحراره اللي جوه، واسيبه يبرد تبريد بطيء لليوم التاني عشان اضمن ان ما يحصلش اي كراكس او اي شروخ في وش السلندر. وانا بتكلم على الديزل بالذات، اللي هي المواتير الديزل اللي هي من الحديد الزهر، وبتبقى مواتير غاليه وكبيره. وابدا اخد وش السلندر تاني يوم وهو بارد، احطه على مكن التجليخ السطحي واعمل له سيرفيس جرايندنج، دي اول خطوه. ثم بعد كده ببدا اعمل تفريز مكان الفالف سيت، القاعده اللي هي بتاعه البلف، ابدا اعمل لها فريزه عشان تاخد الانجل الزاويه بتاعتها، واغير الفالف جايد اللي هو الدليل بتاع البلف اللي جوه، وبعدين احط البلف الجديد وابدا اجلسه، وابدا اعمل له عمليه الروديه اللي هي لغه الورش بتاعتنا بنسميها الروديه، عشان اعمل سيلينج ما بين او ماتشنج او سيلينج ما بين البلف وقاعده البلف. وبكده احنا كده قدرنا نعيد استخدام وش السلندر بعد اصلاحه. ودي خلي بالكم من التطبيقات الصعبه جدا، وكانت الناس تفشل في هذه الامور. فوش السلندر ده بيكون بالوف الجنيهات، وخصوصا في المعدات الكبيره، خدت بالك؟ فبالتالي لابد من عمل بالطريقه اللي انا قلتها لكم ده الشغله اللي انا بتكلم عليها. ده اول تطبيق عملي يا ريتنا نكون فيه بنعمل. في عجاله ننقل على تطبيق تاني برضه مرتبط بالانجن، اللي هو البلوك، اللي هو بنسميها بالبلدي كده فرغه المحرك اللي هو احنا بنسميه السلندر بلوك. فرغه المحرك ممكن نتيجه بيل اتكسر او حصل حاجه خبط لي جسم الفرغه من جوه، فكسر لي جزء. فالجزء اهو باين في الرسم اهو، الجزء اتكسر بالمنظر ده، وده بيبقى ظاهر عفوا. فالجزء الظاهر ده الناس كانت غالبا الحاجات دي برضو بتبقى غاليه جدا، السلندر بلوك خصوصا الماركات الكبيره الكاتربيلر وما شابه ذلك، فبيرمي ده ويجيب واحد جديد. طب ما هو ليه؟ وكنا برضو الحمد لله لينا رياده في هذا الامر، ان احنا بنعمل حاجه، والعلم ده لله سبحانه وتعالى. فارجو الناس تفهم عشان يستمر ويتوارث، واللي يتعلم حاجه يا ريت ينقلها لغيره عشان نقدر نستفيد والكل يستفيد، والصناعه تستفيد وبلدنا تستفيد. الجزء اللي اتكسر ده يا جماعه بشوف سمكه قد ايه، وببدا اجيب له حاجه تساوي من النص، يعني نص او اكثر من نص السمك قليلا من الصلب. الناس هتستغرب ازاي هتعملوا صلب وهو ظاهر؟ ايوه هنعمله صلب. الظهر الجزء بتاعه اتكسر، وانا مش هوجع قلبي بظهر تاني، الظهر اصلا لحمه صعب، اما الصلب لحمه ايه؟ سهل. فانا هحط حته صلب سمكها يكون نص تقريبا النص السمك الاصلي بتاعها، واثبتها وابدا ابنطها بنط خفيف عشان اثبتها في مكانها. تاني حاجه اعمل لوكال هيتنج. يعني ايه لوكال هيتنج؟ يعني بسخن تسخين موضعي. الهدف من التسخين مش اللحام، لا، الهدف من التسخين البسيط بسيط بلمبه لحام، ان انا اضيع الجريز، الشحم والاويل، الزيوت والشحومات اللي في المنطقه دي، وانظف منطقه اللحام. الحاله الثالثه ان انا بستخدم نيكل، بيور نيكل الوي، سبيكه لحام كلها نيكل عشان ابدا الحم بيها الوصله دي. واللي هنا اللحام بيبقى لحام على البارد،
يعني ايه الحام على البارد؟ يعني مثلا ان انا اجي اعمل ايه؟ هعتبر ان انا حطيت هنا الشغله بتاعتي، القطعه اللي انا حطيتها اهي، هي دي القطعه ركبتها هنا اهي، شايفينها؟ دي اللي انا جبتها وعملتها، حطيتها هنا. بروح جايب هنا بنطة لحام، بنطة لحام، بنطة لحام، بنطة لحام. واحنا اتفقنا على حاجه، بنطة اللحام اللي انا بعملها بالنيكل بيز الوي اللي هو سلك لحام نيكل مخصوص للظهر، لازم اي بنطة اعملها ادق عليها بظهر الشاكوش طرقات متوسطه سريعه. قلنا اللي هي البيننج، عشان ايه؟ عشان البنطة تتمدد، فبالتالي لما يحصل كشيه، الكشيه تحصل في حدود التمدد اللي انا عملته، فما ياخدش جزء من الظهر ويتكسر. خلاص؟ اتعلموا دي يا جماعه، دي ما حدش هيقولها لكم، دي نقطه مهمه جدا جدا جدا. خلاص؟ ونبدا نعمل البنط دي ونثبت. خلاص؟ وببدا اجيب الصاروخ وافتح فتح خفيف، اجهز الشرخ وهو ملحوم كده متبنط، فتح خفيف، ثم ابدا الحم على ابنط بسلك النيكل بنط على البارد، يعني اعمل بنطه وادق عليها واسيبها، واعمل بنطه هنا واسيبها. اللي بيها دايما الجسم يبقى جسمه ايه؟ بارد، ما يبقاش سخن، عشان ما يحصلش تحول في الاطوار، واحنا اتكلمنا الكلام ده مهم جدا. وبعدين اعمل بنطه هنا وادق عليها بظهر الشاكوش. انتوا عارفين الشاكوش طبعا، انتوا عارفين الشاكوش اللي هو عامل كده، اللي هو عامل كده. المهم الشاكوش ده اللي هو بتاع اللحام ده بدق بالجزء المدور ده، هو ده اللي بدق بيه. وبعدين اقعد ابنط وادق عليها، وطول ما هي بارده اروح في حته ثانيه ادق هنا، الحم هنا وادق. المهم ان انا ابعد، اعمل لحامات بنط متباعده لحد ما املى منطقه اللحام كلها، بس على البارد. الموضوع بقى ياخد معايا نص ساعه، ياخد ساعه، ياخد ساعتين، ياخد 3. اهم حاجه ان انا احط ايدي ودي ما تسخنش، لان لو سخنت هتكسر، فخلي بالكم. وعشان كده احنا بنعمل الحاجات دي مهمه اللي انا بقولها، دي تفاصيل فنيه. الراجل اللحام اللي هو الخبره والناس العواجيز اللي هم شافوا مر عليهم وتعلموا هيعرفوا الكلام اللي انا بقوله ده، بحيث ان انا في النهايه بلحم كل الوصله بتبقى كلها ملحومه. خلصت الحام، باجي بعد ما بتبرد بصاروخ اجلخ تجليخ سطحي للايه؟ للوصله دي. احيانا انا كنت بستعمل، ودي حاجه زياده وممكن ما اعملهاش، انتوا عارفين ان في معاجين للحام. المعاجين دي عباره عن انابيب بخلطها مع بعضها بنسب اللي هم حسب التعليمات، واجي بعد ما بلحم وصاروخ بالصاروخ اروح حاطط وهي بارده على البارد، احط على اللحام المعجون بتاعي ده. خلاص؟ وبعدين ابل ايدي ميه، ابل ايدي ميه. انا شخصيا اللي بيكلمكم كنت بشتغل بايدي وبعلم الناس اللي معايا، ابل ايدي ميه وابدا على المعجون امشي بايدي المبلوله بالميه على المعجون لحد ما اديني طبقه زي الصيني، زي الصيني او زي السيراميك، ناعمه جدا. حتى لو حصل لا قدر الله ان اللحام بتاعي كان فيه عيب او بروستي او نمش او اي حاجه صغيره، المعجون ده بيملاها ويديني الطبقه الناعمه. وبعد كده اذا كان ده كتر بيلر بيدهن، بنعمل له كوتنج الطله بتاع لون كتر بيلر اللي هو الاورنج او وات ايفر اللون، المهم يدهن تاني عشان ما يظهرش ان كان في عندي شرخ وتم الحامه او في جزء مكسور وتم علاجه. فكنا بنعمل هذا الامر ونجحت. وانا شخصيا تعاملت مع كتر بيلر ومع مرسيدس ومع هين ومع شركات كبيره قوي، كنت بعمل لهم عمارات في الحاجات دي وكانت بتنجح ومشيت والحمد لله. فارجو، وحتى انتوا عارفين ان في خطوط ميه او خط زيت لو اتكسر برضو نتيجه اي مشكله جوه الكرانك، الخط ده برضو احنا كنا بنعمله بنعالجه. لو الخط ده عامل زي الماسوره جوه المسبوكه نفسها جوه الوش السلندر، انا كنت بجيب له ماسوره واروح حاططها والحم الماسوره مع الجسم الاصلي من الطرفين، وبرضو احاول اديها بعد اللحام والتشغيل اديها حته معجون صغيره واقفلها واعملها بالميه عشان تبقى ناعمه، وكانت بتعالج
وش الفرغه عشان ما تترميش. وبالتالي احنا كنا قدرنا بالطريقه ديت نستفيد بهذا الاجراء وبهذا الاصلاح، وباستخدام يعني سبيشال الكترودات خاصه باللحام، وبتبقى عشان ده كاست اير وعشان نسبه الكربون فيه عاليه كنت انا بستخدم نيكل بيز الوي الكترودز من الشركات الكبيره المعتبره اللي ليها اسم. وان شاء الله ده كان تاني تطبيق حبيت ان اوصله لكم وابدا بيه، لان حاجات انا مريت بيها شخصيا في الصناعه، واحب اللي شغالين في المجال ده يتعلموا هذا الامر، وان شاء الله نستفاد بيه ويكون خير ان شاء الله على الجميع. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.